أكثر من طلب جاني بالكلام عن حال بعض البنات اللي تقدم فيهن العمر شوي وهم ما تزوجن. وش من كلمة؟ أول شيء نبغى يكون عندنا قاعدة نتكلم فيها، ألا وهي قول الله تعالى: وعسى أن تحبوا شيء وهو شر لكم، وعسى أن تكرهوا شيء وهو خير لكم، والله يعلم وأنتم لا تعلمون. لذلك النبي عليه الصلاة والسلام يقول: عجبا لأمر المؤمن إن أمره كله له خير، إن أصابته سراء شكر فكان خيرا، وإن أصابته ضراء صبر فكان خيرا له. أنا أقول أنت ربما أنك تتمنين أنك تزوجتي، يكون لك ملكك الشخصي في البيت، يكون عندك أطفال، هذا تتمنينه، لأن الخير فيما يختارها الله والله يعلم وأنتم لا تعلمون. ربما لو تزوجتي ترزقين بزوج يعيشك حزن، يعيشك تعاسة، هم. انظرين أن المرأة المتزوجة هي خير منك، لا تتوقعين هذا. والله أنها تجيني بعض الحالات، نسأل الله السلامة والعافية، أنها تقول: يا ليتني ما تزوجت. في هذه الدنيا لا يكمن راحة، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات. فالإنسان دائم في خسارة، في مكابدة. ربما ترزقين بأولاد غير صالحين يعقونك، والله ما يخلونك تنومين الليل والنهار. تجيني حالات من بعض الأمهات والله تقطع القلب. لا شك أن الزواج نعمة ورزق، ولكن إذا صرف عنك هذا الرزق فاعلمي علم اليقين أن الرزاق يرى أنه ليس في مصلحتك. ولا بأس أن الواحدة تفعل الأسباب الشرعية من دعاء الله عز وجل أن الله ييسر أمرها ويرزقها بالزوج الصالح، أو تفعل الأسباب الأخرى، تكلم ممن تثق فيهم فتقول لهم: ابحثوا لي. بل إن مرأة أتت النبي عليه الصلاة والسلام فقالت: إني أنكحك نفسي، فهذا لا بأس فيه إذا منت الفتنة. بعض الأخوات تقول: أقرأ سورة البقرة بنية الزواج، إني أتزوج. هذا ما ورد، ما في شيء صحيح وارد فيه، بل استغفري الله عز وجل وأكثري من الدعاء. لذلك الله بالعفاف وبالحياء، وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله. وختاما أوصيك بوصية الله للمؤمنين: يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون، ومن يتق الله يجعل له مخرجا.